سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة. ان شاء الله رجعت لكم بواحد الوصفة صيفية خفيفة ظريفة بزاف اللي هي اندومي، بزاف هايلة البنات وبنينه، نتمنى تجربوها. ما تنساوليش like و commentaire واشتراك. اول حاجة حكمت فصين توم كما راكم تشوفوا، سكرفجتهم في السكرفاج نتاعي، حطيت في كاسرونه يعني غير صغيرة، كمية صغيرة، حطيت شوية زيت، التوم تاعي قليتها مع مغرفه كبيرة sauce tomate. البنات sauce tomate كثروا تجي بزاف هايلة. شوية ملح، حبيبه فروماج ولا اي فروماج تحبوا نتوما تستعملوا، انا استعملت هذا النوع تاع المثلثات، mais ننصحكم تستعملوا الفروماج في هذه الوصفة تجي بزاف هايلة. ونمرق بالماء، الماء que ce soit البنات بارد ولا سخون ما يفرقش. المهم نزيد les épices، ما كنت صوركم راح لي المقطع هنايا. les épices اللي هما كمون، سكينجبير، فلفل اسود، شوية زعفران وتاني كركم وخلاص. نخلي الماء تاعي تكتك او المرقه. وهنايا juste حليت القبسه تاع الاندومي تاعي كيما راكم تشوفوا، جبت تاني les épices اللي فيها وضفتهم. ديروا هاد les épices البنات وزيدوا les épices اللي قلت لكم عليهم واللي هما سكينجبير، الكركم، الفلفل الاسود والكمون، تاني شوية زعفران. من بعد ما الماء تاعنا غلا مليح المرقه كيما راكم تشوفوا، حطيت الاندومي تاعي، نبقاو نخلطوها وهذه هي النتيجة النهائية خياتي من بعد ما طابت. نتمنى تجربوها، ما تنساوليش like والاشتراك في القناة و commentaire، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.